السلام عليكم إخوة الأخوات صحاب قناة إلكتروتيك نور، مرحبا بكم. الدرس اللي داز هضرنا على البالون فيسي، يعني بور أوغمونتي أو بيان بور مانتونير لا بريسيون ديال واحد لا بومب باش ما تفاتيكاش، يعني متبقاش ديماري بزاف يعني. واليوم كنت وعدتكم باش غادي اليوم نهضر على الحلقة ديال بريسوستا اللي تاهي داخله في هذا السيركوي. البريسوستا اللي الدور ديالها هي اللي كتقطع لينا لا بريسيون. باغ اكزومبل دوموندي، يعني يجي دوموندينا واحد لا بريسيون تكون عندي في لانستالاسيون، تكون عندي باغ اكزومبل 4 بار. شكون اللي غادي يقطع لي هذيك 4 بار ملي توصل لا بومب لا بريسيون؟ يعني بريسوستا هي اللي غادي تقطع لي هذيك. وعاوتاني في الروديماراج ملي كطيح ليا لا بريسيون لواحد بريسيون دوموندي باغ اكزومبل نقولوا 2 بار، شكون اللي غادي يعاود يديماري ليا لا بومب؟ يعني هي هاد لو كونستيتيون اللي عنده جوج سميات، هما راه سميه وحده، عنده كونتاكتور مانوميتريك او بيان اون بريسوستا. دونك كومون ريغلي la pression de démarrage et d'arrêt de la pompe. يعني il faut utiliser le constituant qui s'appelle pressostat ou bien contacteur manométrique. إلا قلبناه كنلقاو بأنه عنده هاد لا ليزون هادي، او بيان كنلقاو فيه هاد الشكل هذا. المهم un réservoir AVC installé sur un système de pompage permet de piloter le démarrage et l'arrêt de la pompe sur presseur. Ce pilotage est réalisé grâce à un contacteur manométrique appelé aussi pressostat. Ce contacteur fait office d'interrupteur sur une plage de pression donnée et réglable. يعني داكشي اللي هضرت عليه هو اللي كاين. يعني عندنا واحد réservoir AVC installé sur un système de pompage qui va démarrer et arrêter la pompe. C'est un contacteur manométrique ou bien pressostat. Un réservoir AVC installé avec le système راه هو هذا لو بالون فيسي، هو هذا اللي هضرت عليه في الحلقه اللي دازت. والبريسوستا هو هذا بيان سور. دونك ندوزو الانستالاسيون كيفاش كتكون. عندنا بريسوستا، عندنا واحد لا بومب، عندنا بالون فيسي، وعندنا باغ اكزومبل ناخذ لافابو. يعني كيفاش غادي نليو بينات هاد المسائل باش تكون عندي انا واحد لا بريسيون مانتيني باغ اكزومبل دو 4 بار، في حاله كان عندي الماء مثلا قليل في هذاك ليطابليسمون اللي انا فيها. دونك عندنا لونطري ديال لو كتكون من هنا، لا سورتي ديال الماء من هنا. دونك عندنا واحد راكوردومون مع البالون فيسي بيان سور. واحد المهم هاد المسائل اللي راه غادي تعرفوها ملي غتبغيو ديروا لانستالاسيون. ان كود، دونك لما قلت كيخرج من هنا غادي يمشي البالون فيسي، والبالون فيسي ملي اترافير لو بريسوستا، وهذا راه غادي لوتيليزاسيون. دونك غادي ندوزو للشرح. تو دابور vous devez par l'intermédiaire d'une vis en façade enlever le capot de protection. هذا هو لو فيس الاخوان. هذا هاد الفيس غدير واحد طورنوفيس بلا، وغادي تحل هاد الفيس اون بلاستيك. غتحيد هاد الكوفيركل هذا، اشنو كتلقى؟ كتلقى البريسوستا في هاد الشكل هذا. Lorsque celui-ci est retiré, vous voyez apparaître le mécanisme comme sur la photo ci-dessous. يعني هي هادي لا فوتو، يعني كتلقى واحد دو ressorts. On aperçoit très rapidement deux ressorts, un gros, un petit. ها لو gros هو هذا، ولو بتي هو هذا الصغير هذا. Donc ces deux ressorts vont nous permettre de régler les pressions de démarrage et d'arrêt de la pompe à travers le réservoir AVC ou bien ballon AVC. Donc عندنا deux ressorts, un plus gros, un plus petit. Comment faire? Donc كيفاش غادي نعملو باش نريغلو les pressions de démarrage et la pression d'arrêt de la pompe. Donc premièrement on fait le passage électrique. كنلقاو هنايا 4 vis، un vis en face de l'autre. غادي ندوزو النوتر من هنا او بيان ندوزو من هنا، لا ميم شوز. سو سون دي كونتاكت اللي كيتسدو هادو الاخوان. هاد لا فيس 1، هاد لا فيس مع هذا، وهذا مع هذا. دونك
ندوزو النوتر من هنا وندوزو لا فاز من هنايا يمشيو البلاكابورن ديال الموتور. دونك هذا ملي باغ اكزومبل كنطلب 4 بار هاد لي كونتاكت كيتحلوا. ملي غادي نوصل المينيموم باغ اكزومبل 2 بار هادو غادي يعاودوا يتسدوا عاوتاني، يعني سي ان سيستيم اوتوماتيك. هاد لي روسور هما اللي كيديروا هاد المساله هادي. Donc, en premier, il faut régler la pression haute, gros ressort, repère 1, اللي هو هذا. دونك ملي كندور هنا كنزيد لا بريسيون. باغ اكزومبل غادي نبغي je dois arrêter la pression à 4 bars. Donc je fais tourner هاد l'écrou vers le sens des aiguilles d'une montre. هنا كنزيدو، هنا الا دورتو في العكس هنا كنقص. Donc en premier il faut régler la pression haute, gros ressort, repère 1. Sous le ressort il y a des indications plus et moins donnant l'indication de sens de rotation. Donc sens horaire, on additionne ou bien on augmente la pression. Anti-horaire, on fait diminuer la pression. Donc, attention, la pression haute ne peut pas être supérieure aux capacités de la pompe. Par exemple, j'ai une pompe de un demi-cheval, je dois demander une pression de, par exemple, de 10 bars. C'est beaucoup plus difficile pour la pompe. Elle doit se charger. S'il n'y a pas de protection, elle va s'ouvrir. يعني نشرح لكم الإخوان، يعني أنا عندي واحد لا بومب مثلا 9 وغادي نطلب لها واحد لا بريسيون كبيره بزاف. اشنو كيوقع؟ لا بومب غادي تسيرشارجا الا ما كانش عندها بروتيكسيون بار ديجونكتور موتور او بيان رولي تيرميك او بيان ديجونكتور مانيتو تيرميك، راه غادي تقدر تحرق الاخوان. اذا ما خصناش نطلبوا لها اكثر من لا كاباسيتي ديالها. دونك نكمل. و بيان سور لو ريغلاج ديال هاد لي زيكرو سوفي افيك دي كليبيب اللي كتكون عندهم واحد تقبانه. سكفي ملي كتدخل انت الساروس كيبقى هاد لي فيس الفوق وكتبقى تزير. الا كنتي كتزير دونك راه كتزيد لا بريسيون، دارتي في السونس كونترير راه كتنقص لا بريسيون. دونك اون دوزيام il faut régler la pression basse بهاد بيتي روسور repère 2 اللي هو هذا الصغير هذا. دونك كديفيسي لا بومب va démarrer. ملي غادي توصل lorsque la pompe arrive à la pression demandée, par exemple 4 bars, on doit ouvrir un robinet. Donc la pression va chuter, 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 et on va régler ce petit écrou là. Par exemple باغي انا لا بومب ديماري ليا في 2 بار، غيكون عندي واحد المانومتر انا غادي ندوز للشرح، غادي نريقل في هذا الرسور الصغير. Vous avez également sous ce ressort des indications plus ou moins. راه كتلقاو الاخوان هنايا في الجناب ديالو indication plus et moins. Le fait d'agir sur cette deuxième vis permet de creuser l'écart avec la pression haute. Donc هذه la pression haute، هذه la pression bas. يعني ملي كنريقل هنا شنو كندير؟ كندير واحد الفرق ما بين la pression haute و la pression basse. دونك غادي ندوزو دابا الكرو روسور. الكرو روسور باغ اكزومبل انا باغي 4 بار، باغي 4 بار دونك جو دوا ريغلي سو غران روسور. دونك جو دوا اوغمونتي تنوصل ل 4 بار. يعني لا بومب راه كتكون الاخوان مديماريا، يعني ملي كنكون انا الريغل لا بومب مديماريا، يعني مديماريا هاد ليكوي غادي توصل 4 غادي نحبس انا غادي توقف لا بومب. يعني ملي غادي توصل 4 بار غادي توقف. وفاش غادي نبغيها ديماري ليا في 2 بار غادي نخدم واحد الروبيني تيت ايفاكيي الماء كيخوا هاد ليكوي غادي تبدا تهبط. باغ اكزومبل هبطت ليا على 2، هبطت ليا ل1. دونك شنو خاصني ندير لهاد ليكرو؟ خاصني نزيرو واحد شويه باش لا بريسيون تولي ما تبقاش تهبط ليا حتى 1.5، تولي ديماري ليا في 2 بار. دونك خاصني نزير واحد شويه. الا كان العكس باغ اكزومبل انا باغيها توقف ليا في 2 ووقفات ليا في 3، شنو كندير؟ كنليبيري هاد ليكرو هذا، يعني كندور سونس كونترير، كنليبيري نحل
تنوصل ل2 عاد ديك الساعه كنوقف. نتمنى الاخوان الفيديو يكون عجبكم. تبارك الله عليكم واستسمح، وما تنسوناش من الدعم ديالكم. تبارك الله على جميع الاخوان جميع الاخوات.